جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف. إذا كنت تعاني من مشكلة الدائرة القصيرة في معالج اتش سبيكتر 15 دي اف 1043 دي اكس، فلا داعي للقلق، فسنساعدك خطوة بخطوة على تشخيص المشكلة وإصلاحها. أول خطوة هي التأكد من أن الجهاز غير متصل بمصدر الطاقة لتفادي أي مخاطر أثناء العمل. بعد ذلك، سنقوم بفتح الغطاء الخلفي لجهاز اللابتوب باستخدام مفك براغي مناسب. الخطوة الثانية هي فحص المكونات الداخلية. ابحث عن أي علامات تدل على تلف، مثل المحترقات أو الدوائر القصيرة. يمكنك استخدام جهاز قياس المقاومة لتحديد ما إذا كانت هناك دائرة قصيرة بالفعل. تأكد من فحص المعالج واللوحة الأم وكابلات الطاقة. إذا تأكدت من وجود دائرة قصيرة، يجب عليك تحديد الجزء المعطل. في بعض الأحيان، تكون المشكلة في المكونات الصغيرة مثل المكثفات أو المقاومات، لذا كن حذرا خلال الفحص. عند تحديد الجزء التالف، يمكنك البحث عن بديل له عبر الإنترنت أو من متاجر قطع الغيار المحلية. تذكر أن تتأكد من توافق القطعة الجديدة مع طراز جهازك. بعد استبدال الجزء التالف، تأكد من إعادة تجميع الجهاز بشكل صحيح. قم بتوصيل كل الكابلات مرة أخرى بإحكام، ثم أغلق الغطاء الخلفي. الخطوة الأخيرة هي اختبار الجهاز. قم بتوصيله بمصدر الطاقة وحاول تشغيله. إذا تم تشغيله بشكل طبيعي، فهذا مؤشر جيد على أن الإصلاح كان ناجحا. إذا لم تتمكن من تحديد المشكلة أو إذا كنت غير مرتاح لإجراء الإصلاح بنفسك، فنحن نقدم تشخيصا مجانيا لخدمات التقنية. يمكنك الاتصال بنا لترتيب خدمة الاستلام من المنزل، حيث نقوم بجمع الجهاز من مكانك وإعادته بعد الإصلاح. أسعار الإصلاحات تعتمد على نوعية المشكلة والقطع المطلوبة، لكن يمكنك الاطمئنان إلى أننا نقدم أسعارا تنافسية وعادلة. لا تتردد في التواصل معنا للحصول على مزيد من التفاصيل. جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف.